اليوم رح أعمل لكم كيكة المرطبان. جديدة هاي. قلت لازم أجربها. لكل مرطبان حطيت البيض والسكر والزيت والحليب، كل المقادير رح تلاقوها تحت الفيديو بالضبط. وبضيف الطحين، وأكيد رح أضيف الفانيلا وال baking powder والكاكاو لكل مرطبان. آخر شي رح أحط ال chocolate chips اختياري. بحركهم كتير منيح مع بعض مثل ما انتو شايفين، وبرجع بزيد حبات شوكولاتة بتعطيها نكهة كتير طيبة. بغطيها ورح أحطهم بطنجرة ورح أحط عليها مي مغلية للنص، وبغطيها ل20 دقيقة، وبعدين بنرفعها من النار وبنفتحها. بعمل فيها فتحات وبحط عليها حليب شوكولاتة، وآخر شي بزينها بالجناش، وكمان ممكن تزيدوا التزيين اللي بتحبوه. wow، أنا بدي واحدة كاملة لإلي. يا عليكي. يسلموا إيديكي ماما.